طيور في الأحلام. تمام. التفسير بتاعها ايه لما شفتيه؟ لو هناخد سريعا وهنتكلم مثلا عن رمزيه معينه النهارده، علشان واضح ان احنا مش هنلحق ان احنا طبعا نبقى ملمين بكل انواع الطيور. اولا الطيور حاجات كتير جدا جدا ودلالات كتير جدا جدا. الطيور بشكل عام بتبقى خير ان شاء الله باذن الله تعالى، وانتقال من حال لحال، واحيانا بتبقى سفر للي بيقصد السفر. لكن لو هنتكلم عن دلالات معينه في الطيور يا رضوى، فاحنا مثلا لو هنتكلم عن البط مثلا، علشان في ناس بتشوف البط، الحمام، الوز، الطيور بانواعها. لو هنتكلم عن البط صوته في المنام وحش قوي. البط والوز لما اسمع صوتهم في المنام دي حاجه مش محموده بالمره، وبتبقى تلقي اخبار محزنه تحديدا، مش حاجه تضايقني وبس، لا بتبقى محزنه. كمان عايزه اقول لك بقى على الناحيه الثانيه، البط نفسه رؤيته في المنام او اكله ده بيبقى رزق، وبيبقى رزق يسير يعني يجي بسهوله. اما بالنسبه للبط نفسه رؤيته بس ان انا اشوف البط كده يعني حي بدون الذبح، فده بيشير الى معيشه طيبه، بتبقى معيشه مستقره، حياه مستقره، حياه كويسه. ليه؟ لان البط دايما البيئه بتاعته بتبقى البحر والميه والبيئه الرطبه، فبيشير الى الاستقرار والهدوء بتاع الحياه. لما بنوته تشوف انها البط قدامها ذبح، ده معناه زوال هموم. ده مثلا لو احنا هنتكلم عن البط. لو هنقول الحمام يا رضوى في المجمل بيشير الى اخبار ساره في المجمل، لان زمان كانوا بيستخدموه في انهم يرسلوا عن طريقه بعض الرسالات لبعض، في انهم يبعتوا الرسائل لبعضهم، فهو دليل على اخبار. بس حسب بقى، لو الحمام اللي جاي انا شايفاه في المنام اسود، ده غير محمود. ده اولا لو بنوته ومقدمه على الزواج نحذرها بقى كالعاده زي الشوز الاحمر بالظبط. كان الشوز الاحمر والفستان الايه؟ مش فاكره الحقيقه، او الاحمر. هو احنا اتكلمنا عن الاحمر، قلنا الاحمر والفستان الذهبي. ايوه صح. نضم اليوم بقى الحمامه السوداء. الحمام الاسود. الحمامه السوداء. الحمام الاسود لو بنوته وبتستخير مثلا، وفي الوقت ده متقدم حد، تصرف نظر، لان بيبقى الشخص ده حد متهور ولعبي بشكل جامد. اتفضلي كملي. تمام. الابيض بقى لا، على النقيض على طول. الابيض ده حد بيبقى كويس، حد بيبقى هادئ، بيميل الى الاستقرار الاسري. كمان لو حد بيخطط لحمل، المفروض انه بيشير الى الذريه، وبتبقى كمان ذريه كتير، لان من السمه بتاعت الحمام انه النسل بتاعه كتير، بيتكاثر كتير، فده بيدل على الذريه. فدي مثلا يعني دي حاجات. الصقر والنسر اخبارهم ايه؟ الصقر والنسر، البنوته برضو اللي تشوف في المنام وهي منتظره خاطب او هي في سن يسمح بالخطبه، فده بيشير لان في شخص هو هي هترتبط بيه، هو شهم ذو شخصيه قويه، ولكنه يعني زي ما بنقول كده بالبلدي ابن ناس. ده بالنسبه للصقر والنسر. لكن على امور تانية او على طب استني اقفي هنا. استني. تحلمي بصقر ان شاء الله، تتجوزي جوازه زي الفل. تمام.